هو مو بس بالنوم الفرق بين الشباب والبنات، بكل شيء، بكل شيء. يعني البنت تعامل مع شيء ايش كبنا على الدرج سند، انا بطول كثير. بلا شو، تعال هون، تعال شوف يمشي كل ما في، خليك هون. صاير شو ما يشوف يكب على الدرج. بالمسبح، شو اسمه، على الدرج اتركه ماما، اتركه، اتركه. كمان انا وسنود لابسين نفس اللون. بلا يا ماما، امبارح لابسين نفس الشيء. اتركه خليه حردان على الدرج ولا تحت. بالكم مشيبني سند، سند نظامي مشيبني. الشباب على طول معاملة معهم غير البنات، معروفة هي الشغلة. في عندي هاي الورد فيها حجر صغير، ايدك على ال stand، حلو والله، بيطلع على الدرج بشيل الحجر. أمينة، مين بيعذبك أكثر شي بين الأولاد؟ سند وميرو. نحن لأنه أصغر شي، بس سند مشاغب كثير. سند لا، سند على كل شي، سند على كل شي بيعمل خناق. سند اذا باخذ حجره بده ياخذ لي اياها. يعني محلى مريم، انا بالنسبه لي عذاب اذا مثلا تنحت على شيء او بدها شيء وكذا وهيك. اذا بدها شيء بس ثاني ما في. ايه بس سند شو هي؟ حجره قال معي شغله عم بياخذها مني، بده هذا يكبها، اللون ما فيني كتر منه. بده يكبها من على الدرج. ايه ايه. ما بخلي. إن في الله وكيلكم طلعوا ما عاد يطيب. هلا بس نرجع وهيك، ما اذا ما كان عندي شيء خلينا نجرب كثير. يعني بس يطلع برا، اول ما بيطلع لبرا اي شيء قدامه بده يكبه بالمس، اي شيء، اي شيء بقى انفي. طيب روح قلبه يكبكب القصص. هلا كيف شغلتين بالدرج. يعني ما بعرف منين جايب لي هالقصة. أكتر شي مجنني على الدرج والمسبح كتير. ننظف الفراش تبعت ال make up ونظبطهم، لأنه على أساس إن أنت جبتهم وما بصير إني أعملهم. okay، حط شوية highlighter، هذا ال highlighter على الآخر ما ضل فيه. هذا هذاك يوم لبسوه ماما. إيه لا عادي ما في مشكلة. الأولاد دغري الطقومة تبعوتهم لازم تنكوى، لأنه في منهم الا انت. ايش اعمل يعني؟ حتى انتو. لا انا ما بخاف. يعني ايش اعمل؟ ما فهمت. والله انا ما بخاف. ما بترجع لك كثير حتى لمريم. ماما. الفارة، ماما انت اكثر شي خفتي من الفارة. بابا وامينة ما خاف. بعدنا عن الكواي. لا انا والله ما بخاف، بس انا ما بحب الحاجات، خاصة احمد، وخاصة احمد وماما. بس اما نحن الثلاثة لا ما بنخاف من الحشرات، انا وامينة وبابا. انت بطل. انت لو خيروكي حية ولا فيل؟ فيل. ما بدي اثنين يحكوا فيها، الفيل ما بيعمل شيء أليف. لك تا بده العمى بده يشك انبسط فينا. هي فارة ولا حية؟ تلا تلا ماما، هات لهون، هات لهون، تعال شوف. 5 6 7 8 9 10، هات من الأول لا تعذبني. أخ من سنة أخ، هذا أكثر ولد بحسه رح يجنني بس يكبر بعد. هلا شبك ما فهمت. صار يقلد بيرو لما بنعمل لها هيك. شبك انت هلا، شبك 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 شبك. ماما تلتلي كيف؟ يا طابع الله عليه، ما بشفت لكم غير ولد شطح هيك بالارض وعمل هيك هيك هيك. يا امي انا لما قمت قالت لي امي ما تخاف. نعم يا مرة كنا قاعدين برا انا وماما من فترة عم يلعبوا الاولاد، رعبني بوقت السند كان حملي في كود ورا هيك عم يعمل لي، فانا ركضت. قالت لي امي ما تخافي ما تخافي عادي عم يمثل. طلعت هيك فيه والله، قلت انه شو صار له الصبي، انه فجأة هيك انه اسم الله على حركته سند، مستحيل انه يتسطح هيك. طلع طلع ما عم يهدى، ما عم يهدى. شوفي. لا ماما على طول هيك بيتشطح كيف؟ اي سند اي اي. لك اخوك، لك سند. انت حرقتيني بالوجه. كل البرايز الكهرباء اجت تشتغل وراي، ما ضل عندنا كهرباء بالبيت. okay بس نحن ايمن. حبيبي. ماما ما ما عم تفرجكم. ماما ما شو؟ ولا حريق. لك سند ما عندي كلنا، الله وكيلكم صرت جاهزة، بس عم ضب هون ال make up تبعي. هاي شو اجى مشان يلبس، عشان نطلع برا البيت ناخذ الاولاد عند ستهم وجدهم. بس ليكوا الثياب حتى لبسهم كلهم. انتوا روحوا. شو انتوا روحوا؟ انا لا. ليش؟ بنظف بيت وهيك بدل. ما بدك تشوفي تيتا وجدو؟ اشتقت لكم لك. ما في مشكلة عادي.